السلام عليكم المتابعين ديالنا والزبناء ديالنا ديال تعاونية الشفائين. بغيت نشكر بزاف ديال الناس اللي رسلنا ليهم واحد الوصفة طبية على حساب يعني واحد الدواء اللي هو كيف برا، منهم المتابعين ديالنا والزبناء ديالنا اللي كاينين في هولندا واللي كاينين في المانيا وفرنسا اسبانيا وايطاليا. الحمد لله مني صيفطنا ليهم هذيك الوصفة الطبية اللي بغاوها شي ناس، فالحمد لله تفاعلوا معنا هاد الناس كاملهم وقالوا لنا ودي انهم غادي يصيفطوا لينا الدواء. وانا فرحت واحد الفرحة كبيرة لانه هاد الناس هادو كلهم قالوا لينا ودي راه غادي نصيفطوا لك الوصفة، ماشي مجانا ولكن غادي نخلصوهم غير داك التفاعل اللي داروا معنا باش انهم يصيفطوا لنا داك الدواء من برا. يعني حسيت انا بواحد الفخر كبير، وكلهم كيجريو وكيصوروا وكيصيفطوا ليا واش هاد الدواء واش ماشي هذا واش هذا ماشي هذا. الحمد لله يعني هادشي بنشكرهم. وفي الاخير يعني تعاملت مع جوج الناس اللي هما واحد من اسبانيا وواحد من ايطاليا، والحمد لله راه صيفطوا لنا الدواء. ولكن كنشكر انا جميع الناس ديال الجالية المغربية اللي عايشين يعني خارج المملكة المغربية، شكرا لهم بزاف. السلام عليكم ورحمة الله.